السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيت اليوم أقدم لكم برنامج مقدم من شركة هونداي جديد، تقدر تنصبه على موبايلك، بعد ذلك تقدر تتحكم بالسيارة من الموبايل، يعني ما يحتاج أنت تسوق السيارة. في حالة تدخلها البيت أو عندك فد مكان تطبقها ضيق أو كذا. الحين أراويكم، أول ما تدخل على البرنامج، الحين شغلت البرنامج. بعد ما شغلت البرنامج، حاليا التصوير على السيارة، راح يشوفونها هونداي من موديل اكسنت 2013 بالوقت الحاضر. السيارة هسه حاليا راح امشيها للامام، راح تمشي السيارة للامام، مشت قليلا للامام. حاليا تلاحظون السيارة تمشي للامام، تحكم من التليفون، يعني من جهاز الموبايل. بالوقت الحاضر توقفت السيارة. طبعا ها بداخلها مستشعرات، تستشعر في حالة وجود سيارة قريبة تتوقف السيارة وينبهك تنبيه بالموبايل، يطلع لك اشعار بالموبايل انه وجود سيارة قريبة. حاليا راح ارجع امشي السيارة للامام، راح تمشي السيارة للامام. نلاحظ مشت السيارة للامام. اقدر ازيد سرعتها من عندي، اقدر ازيد سرعتها. حاليا راح انطيها يسار قليلا يسار. نلاحظ عجلة المقود تستدير وحدها لليسار. طبعا كلها تحكم من الموبايل، تحكم من الموبايل، اقدر اتحكم بها السيارة من الموبايل. بالوقت الحاضر راح اعدل استيرنها، يعني راح يصير استيرنها عدل. طبعا احنا حاليا قاعد اراويكم تصوير بطيء، انت تقدر تتحكم بعد ما يصير عندك ممارسة او كذا راح تقدر تتحكم اسرع. حاليا راح اوقف العجله، راح تتوقف السيارة، احاول ارجعها. رجعها رجعها رجعها. راح ارجعها على البد. انتبه باخر، انتبه وياي. بالوقت الحاضر السيارة رجعت على البد. الحين انا بالجراج اريد اطبق السيارة، اطبقها بدون ما اصعد بيها. حاليا تتوقف السيارة، ارجع اجيبها للامام، راح تجي للامام السيارة. وقفها وقفها. بالوقت الحاضر توقف السيارة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقدرون تنصبون هذا البرنامج من متجر سوق بلاي او من متجر iOS، تقدر حسب الايفون او الجالكسي، يعني موجود بنسختين، جالكسي او ايفون فقط، شركة هونداي او كيا موتورز، يعني عندك علم السيارات الكورية. وشكرا.